قناتكم عالم ليلى. اليوم ان شاء الله فيديو جديد تتمة لمعسلات رمضان. الفيديو ديال اليوم عبارة عن لسان العصفور كيف كنسميوه، مقادير الشباكيه، كيجي لذيذ ورائع. نتمنى يعجبكم ان شاء الله. نبداو على بركة الله. بالنسبة للمقادير، عندي 250 غرام ديال الطحين الابيض، عندي كاس صغير ديال السمسم او زنجلان مطحون مزيان، وعندي معلقه ديال القرفه، معلقه كبيرة، عندي معلقه كبيرة ديال النافع مطحون، عندي معلقه صغيرة ديال حبه حلاوة مطحونه، عندي كاس ديال الماء زهر ندوب فيه ضامه ديال الزعفران، عندي اصفر بيضة، عندي شوية الملحة مع جوج حبات ديال مسكه حره مطحونين، غنضيف جوج معالق كبار ديال الزبدة مذوبه، نضيف معلقه ديال الخل، ومعلقة صغيرة ديال خميره الحلويات. صافي، كنجمع الخليط، كنجمعو بالماء عادي حتى كتجمع ليا العجينة. هنا بعد ما تجمعت ليا العجينة غندلكها واحد شوية ونشكلها كويرات صغار على حسب المقله اللي غنطيب فيها. هنا بعد ما شكلتها كويرات غنبدا كنسرحها بالمساعده ديال النشا، كنسرحها كل كويره كنسرحها بوحدها. من بعد غنجمعهم، كنحاول نكثر من النشا باش ما يتلاصقوش. انا كنجمع 3 وكنسرحهم. بالطبع ضروري من النشا، كنساعد بالنشا باش ما يتلاصقوش. صافي حتى كنكمل، انا كندير 3 3. صافي هنا كنسرحهم، عندي 3. ممكن نديرو اكثر، انا كنسرح مزيان ونطلقها، نتوما راه كتفارقوا من بعد. صافي الطريقة راه واضحة، نسرحها بهذا الشكل. النشا راه كيساعدها باش كتفرق لينا في المقله. صافي كنزول داك الفائض ديال النشا وكنطيبها. هانتوما الصورة واضحة، راه كيتفرقوا بلا مجهود، غير كيتوصلوهم العافية كيتفرقوا. صافي وكنطيبهم من جميع الجوانب. واللي طيبتها كنلويها في منديل وكنديرها في بلاستيكه باش ما يكرموش. صافي حتى كنكمل الكمية. انا كنكون موجده واحد الخليط ديال شوية ديال الطحين مع شوية ديال الماء، هو باش كنلصق. كنجمع كل جوجات. نبدا نجمعهم ونلصقهم بشوية الماء مع الطحين. هانتوما على هذا الشكل. ضروري من الطحين مع شوية د الماء باش كيبقاو لاصقين ما يتحلوش لينا في القلي. بالنسبة للتقطاع هنا كنقطع بحال الفقاس، بحال الشكل ديال الفقاس، كنديرهم شوية رقاق جهة الصباح. هذا هو الشكل ديالهم. من بعد غادي ندير غنسالي الكمية وغادي نقليهم في الزيت ونطفيهم في العسل بحال الشباكيه. بالنسبة للطريقة ديال القلي، انا المقطع ما تصورش ليا، عند بالي كنصور. الطريقة بحال الشباكيه تماما، كنقليو في الزيت وكنديروها في العسل، وهذا هو الشكل النهائي. نتمنى يعجبكم وبالصحه والراحة. الا كنتو اول مرة كتشاهدوا الفيديو ما تنساوش تدعمونا بواحد اللايك، واحد الاشتراك، واحد التعليق يكون زوين، ونتمنى نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله.